يعرف تحرك الكربون في أجزاء مختلفة من الأرض بدورة الكربون، حيث ينتقل الكربون من الغلاف الجوي إلى النباتات والطحالب. وتقوم النباتات والطحالب المائية بعملية البناء الضوئي، فتأخذ ثاني أكسيد الكربون من الهواء وتعمل على اتحاده مع الماء لتنتج الغذاء والأكسجين، وتعرف هذه بعملية البناء الضوئي. وتتغذى آكلات الأعشاب والكائنات المائية على هذه المواد الغنية بعنصر الكربون. تقوم النباتات والحيوانات والكائنات المائية في أثناء عملية التنفس بحرق الغذاء الغني بالكربون للحصول على الطاقة، وينتج عن عملية التنفس غاز ثاني أكسيد الكربون الذي يعود إلى الجو ليبدأ دورته من جديد. كما تعمل المحللات مثل البكتيريا على تفكيك النباتات والحيوانات الميتة، وتؤدي هذه العملية إلى إطلاق المزيد من الكربون المختزن في النباتات والحيوانات إلى الجو. كما ينتقل الكربون من النباتات والحيوانات والكائنات المائية إلى التربة عند موتها، حيث تتحلل عميقا في باطن الأرض، ومع مرور ملايين السنين تتحول إلى وقود أحفوري مثل الغاز الطبيعي والفحم والنفط. وعندما يقوم الإنسان بحرق هذا الوقود للحصول على الطاقة، ينتقل الكربون المختزن فيه إلى الغلاف الجوي على شكل غاز ثاني أكسيد الكربون.